بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم حبيت نتكلم على واحد ليكزو دارها مسيو يونس لادمينيستراتور تاعنا اون شاربونت ميتاليك. راه في الجروب سيتادير راه مسميه إكزو في شاربونت، كاتب لي يحاول فيه يرسل نتناقشو عليه. بون كوراج. بون هاد ليكزارسيس هذا واش يدوموندي، هاد ليكزارسيس واش يدوموندي نعطيك لا كلاس أولا الشكل تاعه سي بيان سا، سي ان بروفيلي إبيو أبوبري داير هاكا، وفيه لي بوان دو سودير أبوبري داير هاكا، فيه لي بوان دو سودير هذا هنا. دونك هنا عندنا لي بوان دو سودير هنايا كيف يعني مسودي، هاد ليليمون مسودي مع هذا وهاد ليليمون مسودي مع هذا. بون افون دو باسي نعطيك قلنا اس 355، قلنا هذا إكزو راه مداه مسيو يونس. نعطيك لا كلاس دو لاسي سي 355 على ما يبدو. بون كي تسمى 355 معناها اف إكغيك يعني لا ليميت إلاستيك إيكال 355 ميجا باسكال. وكيما نعرفو لو ميجا باسكال هو ان ميجا باسكال هو ان نيوتن بار مليمتر كاري. دونك عطاك قلنا هذا الآخر وعطاك لو ام اس دي إيكال نعطيك لو ام اس دي إيكال 1434 باردون 43 كيلو نيوتن متر. ومن بعد واش قالك كلاسي بيان إطابلير لا كلاسيفيكاسيون دو سيكسيون. تشوف لنا هاد لا سيكسيون هادي، هاد لا سيكسيون تشوف لنا هاد لا سيكسيون كاملة، اسكو كلاس اون ولا دو ولا تروا و بيان كات. نعرفو في الشاربون ميتاليك هادو هما لي كلاس. وكيما كنت تكلمتلكم قلتلكم لا كلاسيفيكاسيون سي كوا، علاش نديرو لا كلاسيفيكاسيون؟ نديرو لا كلاسيفيكاسيون باش نعرفو شحال يقدر يريزيستي في الدومين بلاستيك. سيتادير كيما كنا نقولو كون نشوفو الدياغرام تاع كونترانت ديفورماسيون يقولك كي تبدا تشارجي في لا سيكسيون يبدا يروح في ليطا بلاس إلاستيك، الدومين إلاستيك حتى لهنا، ومن بعد يجي لو بالي بلاستيك ومن بعد لا ريبتير. هادي لا ريبتير. وهاد لو بالي هذا كل سيكسيون شحال يقدر يخدم فيه. هاد لو بالي نبدل لا كولور، هاد لو بالي هذا كل سيكسيون شحال يقدر يقعد فيه. هاد لو بالي هذا برك جوستومون غير هذا. كل سيكسيون إذا كان باغ إكزومبل عنده اون كروند ريزيستونس في هاد لا سيكسيون في هاد لا بارتي دومين بلاستيك نقولو كلاس اون، وبدرجة أقل كلاس دو. إذا كان معندهش قاع نقولو كلاس تروا. إذا كان مام في الدومين إلاستيك ستادير كلاس تروا وكاين اون بارتي في لا سيكسيون ميخدموش نسموه كلاس كات. بون افون دو باسي لا كلاسيفيكاسيون نلزم نكلاسو لا سومال ونكلاسو لام، ستادير هادي لام وهادي لا سومال. توجد هادي سومال انفيريور وهادي سومال سوبيريور. دونك أنا باش نعرف لا كلاسيفيكاسيون تاع لا سيكسيون ندير أكبر كلاس. باغ إكزومبل كلاسيت لام ديتها في لا سيكسيون اون، باغ إكزومبل كلاسيت
la semelle qui avait la classification 2. Donc la classe de la section هي 2. Bon, avant de passer la classification, يلزم نعرف واش راه معرضة هاد لا section, c'est-à-dire chargé sollicité par quoi. مادام راه عاطيني لو MSD يسموه le moment de sollicitation de calcul, moment de sollicitation de calcul, نعرف ديريكتومون بلي هاد لا سيكسيون راها سيكسيون سوميز، اسمحولي الكتابة، سوميز معرضة à la flexion. La flexion simple en plus de ça. علاش؟ عندي le MSD égale 1443 كيلونيوتن متر. دونك مادام راها معرضة لا فليكسيون، هذا يلزم ننتبه لحاجة. لا فليكسيون واش تمدلي؟ دونك كون ندير هنا ان بوتر باغ اكزومبل، ان بوتر نفرض بها لا بوتر وراه عندها ان مومون هاكا لو ام اس دي ايكال هاد القيمة. هاد العزم واش يدير لا بوتر؟ صافا فليشي، لا بوتر صافا فليشي، كي تفليشي واش يوقع؟ عندنا هاد لابارتي لي فيبر سوبيريور، حنا نقولو لي فيبر سوبيريور هادو يتكومبريماو و لي فيبر انفيريور يطونداو. دونك كيما لا ريغل، كون تشد لا ريغل تشدها تلقى اون بارتي لتحت، كون تشد هادي لا بوتر، كون تضغط عليها فورس هنا واش يوقع لا بوتر؟ تولي هاكا، هاد لا بوتر تولي هاكا واش تمدلي؟ يقولو هذا صافا إلواني، هادو يتباعدو وهادو يتقاربو، باينة من الشكل. يعني هاد لالين تنقص، واش هي الحاجة اللي خلتها نقصت؟ باسكو راهم يتقاربو، وهادي تولي طويلة، واش هي الحاجة اللي خلتها طويلة؟ باسكو راهم يتباعدو. دونك هادي نقولو زون تراكتي، وهادو نقولو زون كومبريمي. حنا لا كلاسيفيكاسيون اللي عندنا هادي قلنا زون كومبريمي، هادي زون التمثيل تاعها، التمثيل تاع لا زون طوندي لا زون كومبريمي، إذا كان معرض ندير هادي لا سيكسيون، هادي لا سيكسيون اسمها هادي هاد لالين اسمها لا سيكسيون افون ديفورماسيون لا صاد، و لا تراكسيون تكون في جهة، لا سيكسيون صافا تجي هاكا، هادو تراكسيون وهادو كومبريسيون. دونك هادي زون كومبريمي وهذه زون طوندي، وهذا سي لاكس ناتر، اكس ناتر. دونك على بالنا في لا كلاسيفيكاسيون نكلاسي سوا سيكسيون، سوا لا سيكسيون تكون كومبريمي، سوا تكون فليشي. إلا كانت لا سيكسيون كومبريمي ولا فليشي ولا كومبريسيون مع فليكسيون كلاسوها. أما إذا كانت طوندي متسحقش نكلاسيها، دونك هادي متكلاصاش. دونك أنا واش ندير؟ نرجع للشكل. بون وين راه لاكسيمال؟ هاد لاكسيمال على حساب الشكل اللي شفنا لاكس ناتر، سوا ديزون هذا لاكس ناتر، تولي هادي لا زون طوندي وهادي لا زون كومبريمي. دونك واش نكلاسي؟ نكلاسي لا سيمال سوبيريور ونكلاسي لام. كي نكلاسي لا سيمال سوبيريور نعطيها، نشوف لا كلاسيفيكاسيون تاعها على حساب لي طابلو نتاع لا كلاسيفيكاسيون، ونكلاسي لا سيمال لام باسكو راهم مشتركين بين لا زون كومبريمي. حنا عندي لام هنا واش راه؟ لام نقولو لام فليشي. علاش فليشي؟ شا فيها اون بارتي فيها، كون نشوف لام هنا، كون نشوف هنا فيها الكومبريسيون وفيها التراكسيون، كون نشوف غير لام، كون ندير غير لام فيها اون بارتي طوندو، هاد لا بارتي طوندو، وهاد لا بارتي
وهاد لابارتي كومبريمي، هاد لابارتي اللي بالفار كومبريمي. دونك لا سيمال راها باينة بلي كومبريمي، بصح لا سيمال كومبريمي بلوتو، و لام راها فيها دو شوز، يعني فيها كومبريسيون وفيها تراكسيون. كي يكون كومبريسيون حنا على بالنا بلي لا فليكسيون هو سي اون كومبينيزون تاع لا كومبريسيون زائد لا تراكسيون، يعني توجور كي نسمع فليكسيون معناها كومبريسيون تراكسيون بلوس تراكسيون. دونك لا سيمال راها عندي زوج، راها مقسومة على زوج، صدر فيها اون بارتي كومبريمي. دونك لازم نقول بلي سي اون ام فليشي. بون باش نلخص ليكم، واش عندي الام فيها compression plus traction, donc elle est fléchie. Ou la semelle inférieure, pas besoin de la classer. علاش؟ لأنها tendue. قلنا la classification تكون غير في la compression ولا la flexion. لام قلنا فليكشي بويسك راه عندها la compression plus la traction. و la semelle supérieure راهي comprimée. دونك اون ريزومي، أول حاجة نديرها لازم نعرف لا سوليسيتاسيون تاعي. هنا عندنا ام اس دي، قلنا مومون دو سوليسيتاسيون دو كالكول. مادام كاين غير مومون معناها فليكسيون سامبل، مادام كاين فليكسيون سامبل معناها كاين تراكسيون كاين كومبريسيون. مادام عطاني لو مومون بوزيتيف معناها لا سيمال سوبيريور تكون كومبريمي و لا سيمال انفيريور تكون طوندو. كون عطاني بالموا العكس تولي لا سيمال سوبيريور طوندو و لا سيمال انفيريور كومبريمي. ومن بعد واش ندير؟ مادام عرفت بلي لا فليكسيون نعرف بلي لا سيمال سوبيريور راها كومبريمي، لام راها فليشي يعني معرضة للفليكسيون، و لا سيمال انفيريور راها طوندو متحتاجش نبلاصيها. دونك واش قلنا؟ من بعد واش ندير؟ قلنا دايما لا كلاسيفيكاسيون إما تكون سولون لا كومبريسيون ولا سولون لا فليكسيون. معناها حاجة تراكسيون منكلاسيهاش. كنا قلنا بلي باش تعرف لا فليكسيون فيه زون طوندي زون كومبريمي. زون طوندي إذا كان المومون بوزيتيف تكون لا زون طوندي لتحت و لا زون كومبريمي الفوق، و إذا كان المومون نيجاتيف العكس تولي لا زون طوندي الفوق و لا زون كومبريمي لتحت. وفهمنا علاش كاين تراكسيون كومبريسيون. ومن بعد قلنا فينالمون نكلاسي لام بويسك راها فليشي، نمشي لام فليشي ونمشي لا سيمال انفيريور منكلاسيهاش نخليها، و لا سيمال سوبيريور راها كومبريمي نكلاسيها. نكلاسي دو شوز، و لا كلاس لا بلي اوت اللي كبيرة هي اللي نكلاسي بها لا سكس. وكنا قلنا كنا نذكرو، سمحولي نذكرو بلي كاين باروا انترن كي تجي تكلاسي، كاين باروا انترن و كاين باروا اون كونسول. كاين باروا اون كونسول. باروا انترن لام سي اون باروا انترن هاي جاية في الوسط. و باروا اون كونسول هي لا سيمال، هاي لا سيمال جاية اون كونسول، يعني كون تشوف هنا ها لا سيمال ها لا سيمال كيف. دونك بور كلاسي لام تمشي لباروا انترن فليشي، و باش تكلاسي لا سيمال سوبيريور تمشي لباروا اون كونسول، تمشي لباروا اون كونسول يعني كيما نقولو كي البالكون. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.